هذا شهر شمس، ثاني مرة كتقطعوا ليها ماما، هذه ثاني مرة التقطيع اللي تشوفوا دابا ثاني مرة. الشعر ديالها تبارك الله ما شاء الله. الزيت الوحيدة اللي كنستعمليها هي زيت جوهره بوحدها. هانتوما شوفوا ما شاء الله الشعر ديالها. هنا كنا نفس النهار مشينا عند ماما قطعاتو ليها، حيت الشمس عزيز عليها الشعر قصير ودغيا كيطلع لها في الراس، ما كتعرفيش شنو باغا بالضبط. المهم شعرها فاش كيطوال كتبقى عليا نقطع قطع قطع حتى كنقطعوه ليها. هنا ماما تقطعوا ليها في الوقت، قطعتو لها شي شوية طويل وشمس بغاتو قصير، قالت لها لا بغيتو قصير، وعاودت قطعات ليها، عاودت قصرت ليها التقطيعه وقصرت ليها حتى القصة، حيت الشمس بغات القصة قصيرة وبغات شعرها قصير. شافت واحد البنيته مقطعه هكاك بغات حتى هي. صافي هنا قطعاتو ليها، غادي تشوفوا القصة قصيرة. نتوما شوفوا لاحظوا مزيان القصة راها قصيرة، وعاد قادات ليها شعرها من اللور، راه مازال تقطعاتو ليها وما كنت صورت انا. هنا غادي نبان لكم دابا شوية من بعد الشهر، ما كاملش الشهر، شي 20 يوم تقريبا، راه الفيديوهات déjà منزلاهم. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا ما كاملاش نقول لكم 20 يوم تقريبا. شوفوا تبارك الله القصة كيطوال، شوفوا الشعر كيطوال. وشنو كندير ليها؟ غير الزيت هذه، واخا غنشكرها لكم غتقولوا حق الزيت ديالها، بطبيعة الحال غتشكرها. قسما بالله الا هاد الزيت، زيت جوهره، الى معجزه. الناس اللي واخدينها هما اللي عارفينها، وانا الاكثرية راه كنبيعها بلا مواقع التواصل، كنبيعها غير الناس اللي شي كياخذ كيجيب ليا عاوتاني clients اخرين. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، انا هنا راه دوزت مده، ها هو شعرها، وعاد ما كنتش متبعة ليه، حيت ديك الفترة هذيك كنت انا مرضت، كنت حملت بالسلطان وكنت مرضت بزاف، والناس اللي كانوا متبعيني راه عارفيني كيفاش المعاناة اللي دوزت والعملية اللي درت. يعني شعرها كنت مرة يا مرة باش كنشقق لها شعرها، فاش كيكون عندي الخاطر وقاده وداك الشيء كنشق لها شعرها، وهكاك ما شاء الله شعرها شوفوا كي داير تبارك الله بدون تعليق.